الله يبارك خاوتي، اقسم بالله نقول ما نزيدش نصور ونلقى روحي نصور. خاوتي المهم الله يبارك، راه يبكي البحر، راه يبكي منار. الله يبارك. المغرب أذن. هاي في السماء. شوف هاوليك هذاك ال rocher هذاك اللي فيه، جينا هنا عمنا في الروشية. الله يبارك ما شاء الله. المهم صلوا على رسول الله ونتلاقاو في الخير ان شاء الله يا وجوه الخير. سلام. شوف كاين هذيك فاميليا ثاني خاوتي، شوفوا ليك. المهم كان في سبتمبر، في la fin septembre، سما الناس ما كاش بزاف، بصح هذا البحر كان مطرطق في الصيف. صلوا عليه.